هاي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. فيديو من بعد تأخير كتير جدا، بس كانوا في شوية لعبة قد كده اهو وراحوا لحالهم. المهم فيديو النهارده هيبقى حاجة جديدة انا كنت مجرباها من فترة كبيرة جدا، وما اتكلمتش عنها كل الفترة دي لاني كنت بحاول اجرب منها اكتر حاجة ممكنة، بحيث ان لما اطلع اتكلم عنها ابقى انا بقول بجد تجربة حلوة او وحشة، بس بقولها عن تجربة حقيقية وكون جربت الحاجة دي او المنتج ده فترة طويلة. مش عايزة اطول عليكم ومش عايزة احرق المنتج، فيلا بينا مع بعض نبدأ الفيديو. طيب هنتكلم عن ايه النهاردة بقى؟ هنتكلم عن غسول ارجنتو. غسول ارجنتو ده انا يعني من قبل ما كنت عايزه اجيبه، وانا كنت محتاره ان انا اجيبه جدا جدا جدا، لاني ما كنتش واثقه فيه بصراحه، وما كنتش عارفه اجيبه ولا لا، لان اصلا هو بيتجاب من على البيج بتاعتهم على الفيسبوك، بتطلبيه اونلاين يعني. فما كنتش عندي موضوع كفايه قوي ان انا اجيبه، فكنت محتاره ان انا اجيبه ولا لا. بس بصراحه بعد ما جبته جربته ولقيته تحفه، وكان يستحق ان انا اجيبه من زمان جدا، وانا مرضتش اطلع واتكلم عنه الا لما اكون مخلصه منه كميه كبيره. يعني دي العلبه الاولى فاضل فيها الفسفوسه دي وهتبقى خلصت. انا كنت طالبه العرض كانوا 2 مع بعض، فدي كده بالنسبه لي خلصت، كنت قصدا ان انا اتكلم عنها بعد ما تبقى خلصت كده علشان اعرف اقول رايي كامل. طيب للتاكيد علشان ما تفتكروش ان هو اعلان او سبونسر او حاجه، لا انا شارياهم وانا عامله اوردر بنفسي وكنت شاريه فيه، ولو حد بيشتري او حد هيجيب هيكون فاهم ان وانتي بتطلبي الاوردر انت بيبقى متاح ليكي، سواء لو عايزه تغيري حاجه او ممكن تجيبي غسول وتجيبي معاه حاجه تانية. بس اللي انا جربته من عندهم هو الغسول بس، انا ما جبتش اي كريم تاني خالص ولا السيروم ولا اي حاجه، انا جربت الغسول. فلو جربت حاجه تانية تاكيدا انا هطلع اتكلم عنها. بس للتاكيد ده اهو العلبه اللي كانت جايلي فيها الاوردر، ودي مكتوب عليها الفا، وادي العلبه التانية منه، هو ده بيبقى شكله. دي انا كنت طالبه الاوردر في علبتين، في دي اللي هي خلصت وطلعت اتكلم عنها، وفي دي، وده بيبقى شكله اهو. دي لسه بشوكها بالحق. فالبتاع ده تحفه بجد، ما كانتش تجربه وحشه خالص. طيب نتكلم عنه عن هدوء بقى. الغسول ده ممكن تستخدمه ببشره ايه؟ ممكن تستخدمه ببشره دهنيه او بشره مختلطه او بشره عاديه. بشره جافه معرفش لاني ما جربتوش مع بشره جافه، بس على ما اعتقد ان مكوناته ما تعملش اي حاجه مع بشره جافه، بس ممكن نبقى نسال في ده قبل ما نطلبه، لاني انا معرفش ينفع مع بشره جافه ولا لا. طيب هل الثلاث انواع بشرات اللي انا قلت ينفع يستخدموه هيبقى كويس معاهم؟ كلمه كويس دي هتبقى كلمه بجد قليله جدا جدا جدا، لانه من احلى الغسولات اللي انا جربتها لكذا حاجه مش لحاجه واحده. اولهم انه ما بينشفش البشره، وللعلم انا بشره دهنيه، فهو ما نشفليش بشرتي خالص. يعني كان في حاجات لا اما كانت بتنضف لي وشي بس بتسيب لي نسبه دهون مع الترطيب بوشي بيدهن خالص، لا اما كنت بستخدمها كانت بتنشف لي وشي خالص. ده بقى ولا عمل كده ولا عمل كده. طيب انت بتغسلي منه وهو بيخلي لك بشرتك مترطبه قوي قوي قوي، لدرجه ان انت لو ما رطبتيش بشرتك بعدها بمرطب، هو هتلاحظي جدا ان هو سايب لك بشرتك مترطبه ترطيب مش طبيعي بجد، ترطيبه حلو قوي قوي قوي. وفي حاجه كمان ان هو في حاجه كده بتساعد البشره ان هي تقشر او مش تقشر التقشير اللي احنا فاهمينه، بس بمعنى اصح تجدد الخلايا الميته بتاعه البشره. فلو انت بتستخدميه مجرد بس ما تستخدميه هتحسي مع الوقت ومع انك بتستخدميه كتير هتحسي قد ايه انت بشرتك اصلا بتجدد الخلايا لوحدها، وبتبدا تقشر تقشير بسيط جدا. انا كنت بستخدمه وكنت بستخدم اوريدي كريم لتقشير البشره، كان بس مجرد ما اخلص يعني مجرد ما اخلص ان انا غسلت وشي منه بحيث اصلا ان هو بدا يقشر مع الكريم، فكان جايب لي نتيجه تحفه جدا. بس هو لوحده بيساعد اصلا على ده من غير ما تستخدمي معاه اي كريمات. بنستخدمه ازاي؟ مبدئيا تستخدميه مرتين، مره الصبح ومره بالليل، واي غسول ما تستخدموش اكتر من مرتين في اليوم، الصبح ومره بالليل. بناخد منه سنه صغنطوط قوي وبام كده من هنا،
بناخد منه سنه كده وبتروحي ما تحطوش على بشرتك على طول لان هو جل، فانت هتدعكيها كويس. اول ما تبدا تطلع معاكي الرغاوي تبداي بقى انك تحطيه على بشرتك كله، وطبعا ابعدي عن تحت. اهم حاجه انك تعمليه كده اهو عشان يبدا يطلع الرغوه، فانت تحطي رغوه على بشرتك ونبدا ندعكه شويه او نسيبه شويه، يعني بالطبطبه كده انك تدعكيه على بشرتك كلها لمده دقيقه ولا حاجه، وبعد كده تشوفي بشرتك كويس قوي، تشوفيها كلها كلها كلها. ونبعد عن منطقه العين ونبعد عن منطقه حوالين البق او الفم. انا كده خلصت. وبجد لو انت محتاره، لو انت بشره دهنيه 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 بالاخص مختلطه ومحتاره تجيبي غسول ايه، او جربتي كل الانواع زيي ومحتاره، فانا بجد انصحك وبكل شده انك تجيبي اورجانتو. حتى ممكن تجربي عبوه واحده، او ممكن تجيبي في الاوردر بتاعك تطلبي عبوه ومعاها مثلا اي حاجه تانية، معاها مثلا السيروم، معاها كريم مرطب، معاها كريم تفتيح، براحتك طبعا اللي انت عايزاه، ليكي حريه الاختيار. انا كده خلصت الفيديو، اشوفكم في فيديو تاني جديد.